مساء الخير، اهلا بيكم في اسهل طريقه مع ميم. النهارده هنعمل سلطه من احلى السلطات اللي هتدوقوها. بصراحه ابهرتني. هنعملها هتشرفك على سفرتك وفي عزومتك ومع اولادك. حاجه كده جميله جدا جدا جدا، مغذيه وحلوه قوي ومشبعه جدا. سلطه الدوريتوس. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلطه بتاعتنا هتبقى مكونه من خيار، جزر مبشور، فلفل اصفر، طماطم، فلفل اخضر، وبصل. طبعا الكميات اللي انت عايزاها. وكمان هنقطع هنا كابوتشا رفيع. كل الحاجات اللي انا هعملها هتتقطع رفيع جدا. هحط بقى كل الكلام ده على بعضه واخلطه كويس. خلطنا بقى كل الحاجات بتاعتنا دي مع بعضيها. هجيب فاصوليا حمراء وهضيفها على الخلطة دي او على السلطة دي. لو حابة تحطي ذرة فانت ممكن تستبدلي او تزودي، يعني زي ما انت عايزة. برضو هنخلط كله مع بعضه. هنعمل بقى الدريسنج بتاعها او الخلطة اللي هتتحط على وشها. هي عبارة عن كوباية زبادي كبيرة، هحط عليها مايونيز تقريبا نفس كمية الزبادي، هضيف عليهم زيت زيتون. الحاجات دي ملهاش مقادير، يعني بالنظر كده. واحط عليهم ليمونة كبيرة معصورة. تمام كده. نحط بقى عليهم التوابل اللي هي بودرة بصل، بودرة ثوم، ملح حسب الرغبة، بابريكا يعني هنزودها شوية، وهنحط زعتر. كل ده على بعضه كده اهو، ونقلب الخلطة دي كويس جدا. خلصنا بقى الخلطة بتاعتنا او الدريسنج بتاع السلطة بتاعنا اهو. هناخد نص الكمية كده ونحطها على السلطة ونخلطها علشان كل السلطة بتاعتي من جوه تتشرب من الخلطة. يعني نص الكمية في الاول ونخلط. هنجيب الدوريتوس اللي بيتباع في السوبر ماركت وهنكسره وهنخلطه كده على السلطة بتاعتنا. انا احط نص الكمية بتاعتي. برضو ممكن بقى تحطيه اللي هو بالهالبينو، او ممكن تحطيه اللي هو بالجبنة، ممكن تحطيه اللي هو سادة زي ما انت عايزة، حسب انت بتحبي ايه. انا خلطة ما بين بالهالبينو وبالجبنة. هحط كده حبة نص الكمية وهخلط برضو. وهاجي بقى على الوش وهحط ازوق كده بالدوريتوس، وبعدين هحط باقي الصوص بتاعي. هحاول اديله شكل كده. خلصنا السلطة بتاعتنا. حاجة كده وهمية، وهمية بجد. طعمها حكاية. الناس هتعجب بيها جدا وهيقولوا لك عملتيها ازاي. تقومي تقولي لهم على القناة بتاعتي على طول. ماشي. كل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله تعجبكم. وان عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يجيلكم كل جديد. وكمان ما تنسوش التعليقات اللي بستناها عشان اعرف رأيكم في اللي انا بقدمه. ودي كانت طريقة عمل سلطة الدوريتوس بأسهل طريقة مع ميم.